تحية طيبة ويسعد أوقاتكم بكل خير. محمد كريم كان حاكما للإسكندرية في مصر، قاوم الحملة الفرنسية على مصر بقيادة نابليون بونابرت. المهم أرسل له نابليون وأحضره وقال له: يعز على أن أعدم رجلا دافع عن بلاده ببسالتك، ولا أريد أن يذكرني التاريخ بأنني أعدم أبطالا يدافعون عن أوطانهم، لكن راح أعفى عنك مقابل 10,000 ذهب تعويض على القتل من الجنود الفرنسيين. فقال محمد كريم أنه لا أملك هذا القدر من المال، فأعطاه نابليون مهلة لجمع النقود. وقتها قال محمد كريم بأنه في ناس مديونين لإلي ب100,000 قطعة أو عملة، فذهب للسوق يجول هون وهون ليلم مصاريه، لكن دون أن يلفت أحدا إلى محمد كريم، بل تجاهله الجميع. حتى بعض التجار قالوا بأن محمد كريم المقاوم للحملة الفرنسية على مصر هو سبب دمار البلد. فرجع إلى نابليون دون جواب ومخيبا للآمال، رغم محمد كريم كان متفائل بأن شعبه الذي ضحى من أجلهم سيوقف بجانبه، إلا كان النتيجة غير. فعندما رجع عند نابليون قال له نابليون: ما ضل قدامي غير أعدامك، مو لأنك قاومتنا ومو لأنك قتلت جنودنا، لكن لأنك ضحيت بحياتك مقابل ناس جبناء تشغلهم تجاراتهم وقروشهم ولا يهمهم حرية أوطانهم. حلقة جديدة من برنامجنا، وهذه المرة أيضا في كردستان سوريا. الحركة السياسية الكردية في سوريا بدأ أول نشاط عام سياسي كان أو مدني كردي في سوريا كان آبان الانتداب الفرنسي، وذلك بتأسيس جمهورية خويبون أي الاستقلال في عام 1927. طبعا الكثير من التغيرات، وخاصة الوحدة بين سوريا ومصر اللي راحوا بشربة مي بعد ما بلشوا البعثيين بأمور ما، يعني حفروا وإجوا استلموا السلطة بانقلاب عسكري. لكن مما لا شك فيه أنه كان للبعثيين يد كبير بفشل الوحدة بين مصر وسوريا أو انهاء الوحدة بين سوريا ومصر. طبعا الحزب الكردي أو الحزب كان أيضا له موقف سلبي من الوحدة بين مصر وسوريا بسبب سياسة جمال عبد الناصر الذي حل جميع الأحزاب، ومن ضمنها الحزب الكردي الأول. في 14 حزيران من عام 1957 تأسس أول حزب كردي في سوريا باسم الحزب الديمقراطي الكردستاني البارتي. طبعا اليوم الأحزاب إن كانوا المنشقين طبعا حتى يختلفون بالتسمية، لكن التسمية الحقيقية رغم بعض المصادر التي راجعناها الاسم الحقيقي للحزب كان الحزب الديمقراطي الكردستاني البارتي. طبعا دعا الحزب الحفاظ على الهوية الكردية القومية طبعا وعلى خصوصية الشعب الكردي، وكان من شعارات الحزب آنذاك تحرير وتوحيد كردستان. ومن هاي النقطة تحديدا صار خلاف بين طرفي الحزب اللي انشقوا لاحقا. في عام 1960 صار أول خلاف أو بذرة الخلاف في السجن وأمام القاضي. أمام القاضي طرف متمسك بالشعار وطرف يرفض ذلك ويعتبر أنه الحزب جمعية ثقافية وإلى آخره. المهم صار خلاف رح نرجع إليها. طبعا كان من مؤسسي الحزب عثمان صبري، عبد الحميد درويش، حمزة نويران، رشيد حمو، شوكت حنان، وخليل محمد، ومحمد علي خوجة. وترأس الحزب دكتور نور الدين زازا فور إعلان الحزب، وأصبح عثمان صبري سكرتيرا للحزب. كان الشعب الكردي وكأنه ينتظر ولادة هذا الحزب، وفورا إعلانه شريحة واسعة وكبيرة من الشعب الكردي في سوريا انضم للحزب وبلش. وهون الجماعة استفاقوا وهاجموا الشعب الكردي والحركة الكردية والحزب البارتي واتهامات وإلى آخره، طبعا حتى يومنا مستمر يعني حتى هذه اللحظة. المهم وشاركوا البعثيين وغير البعثيين أيضا هذا الرأي بمهاجمة الحركة الكردية وتحديدا الشيوعيين والناصرية والبعثية وكل الجماعة اتفقوا مع بعض وهاجموا الحركة الكردية. في عام 1960 بلشت خلافات في الحزب، طرفين، طرف يدعم شعار تحرير وتوحيد كردستان ترأسه عثمان صبري، والطرف الآخر الدكتور نور الدين زازا الذي أمام القاضي قال أنه هذا ليس من شعار الحزب وهو نحن لسنا حزب سياسي وإلى آخره. وصل الأمر خارج السجن وبلش طرف
يؤيد طرف يعارض وإلى آخره. طبعا في عام 1960 عندما اعتقلت يعني قيادة الحزب بسبب موقفها السلبي من الوحدة بين سوريا ومصر. مثل ما قلنا أنه الحكومة آنذاك حلت جميع الأحزاب والبارتي رفض القرار نهائيا، وعلى أسرها تم اعتقال قيادة الحزب. وبعد الخلافات بالسجن المهم، ففي 5 آب من عام 1965 انشق البارتي إلى طرفين سموهم آنذاك باليسار واليمين. اليسار قاده عثمان صبري، واليمين عبد الحميد درويش، وطبعا دكتور نور الدين زازا. وصل رياح الخلاف والانشقاق إلى كردستان العراق، وتحديدا على طاولة ملا مصطفى البرزاني، وعلى أسرها طلب البرزاني والخالد طرفي النزاع أو طرفي الخلاف إلى منطقة نوبردان في كردستان العراق في عام 1970. المهم الجماعة وصلوا لكردستان العراق، وطبعا طلب ملا مصطفى البرزاني عدد من المستقلين أيضا بغير توحيد طرفي اليمين واليسار. من الوحدة تفرق، فوحدة الصف الكردي صعبة جدا معقدة، وإلا لماذا كسرت الأحزاب؟ هذه مشكلة وعلة كردية مع الأسف. المهم فمن طرفين صار طرف ثالث، المستقلين اللي راحوا تم تسميتهم بالقيادة المرحلية بزعامة الشخصية الاجتماعية دهام ميرو. في النتيجة صاروا 3 أحزاب، اليسار عثمان صبري، اليمين حميد درويش، القيادة المرحلية دهام ميرو. وطبعا القيادة المرحلية صارت حزب، وعقدت مؤتمرها الأول في تاريخ بداية تشرين الأول من عام 1972. هذا المؤتمر صار بقرية داودية في كردستان العراق. طبعا في عام 1973 اعتقل قيادة البارتي، وعلى رأسها سكرتير الحزب دهام ميرو، وآنذاك أصبح رفيقه في الحزب الذي كان عضوا للمكتب السياسي حميد سينو سكرتيرا للحزب الديمقراطي الكردي في سوريا البارتي، الذي أيضا اعتقل في خريف 1975، وهو أيضا ذهب إلى جانب رفاقه وتم الإفراج عنهم في عام 1980. هو توفى بمرض عضال في عام 1984. يذكر الأستاذ صلاح بدر الدين الذي كان أيضا قياديا وثم سكرتير لليسار آنذاك، حسب مذكراته بأن الكثير من القيادات الكردية وغير الكردية تعرضوا لتسمم والإبر المسرطنة، وهو يذكر بعض الحالات في كتابه. طبعا النظام لم يتوقف باعتقال القيادات الكردية حتى بدء الثورة السورية، ومن عام 1972 إلى تاريخنا هذا الكثير من الانشقاقات في صفوف الأحزاب الكردية، وقليلة جدا لأسباب فكرية، بل هي مصالح شخصية لا أكثر. أعزائنا المشاهدين، إلى حلقة قادمة، نشوفكم خير وسلام. لا تنسونا بدعم القناة، الاشتراك والإعجاب والتعليق، وبخاطركم.